فشرت برقبتك. بيكفي هالقد قلية ذوق، بيكفي هالقد قلية ضمير. كان عم يسأل انه هل حيسمح للواء ابراهيم بالحضور؟ فجأة انتقل ليحكي عن انجازات اللواء ابراهيم السابق. دمروا مستقبلنا، قد ايه بعد بدهم ليشبعوا دم؟ كم بيت بعد بده يتسكر؟ كم دمعة بعد بدها تنزل؟ كم شاب بعد بده يتهجر؟ كم وكم وكم؟ ما بقى فينا نكفي هيك، ومش مسموح نكفي هيك.